مكون إلكتروني اتعمل سنة 1971 ولسه موجود في كل حاجة حوالينا دلوقتي. سنة 1971 يعني قبل اختراع الإنترنت، يعني قبل اختراع الموبايل، يعني قبل حتى أبويا ما يفكر يتجوز، اتعمل التايمر 3 خمسات. مهندس اسمه هانز كامنزينج كان بيتعافى من حادثة عربية في المستشفى، وحرفيا اخترعه وهو على سرير المستشفى. هنا بقى بيجي سؤال شهير جدا، ليه اتسمى 3 خمسات؟ وده نتيجة إن جوه التايمر فيه 3 مقاومات، كل مقاومة عبارة عن 5 كيلو أوم، والمكون ده بيتحكم في الوقت. يعني تقدر تقول له اشتغل لمدة كذا ثانية وافصل بعد كذا ثانية، أو مثلا اشتغل واطفي كذا مرة في الثانية الواحدة. قادر إن هو يعمل الحاجات دي كلها من غير حتى ما ياخد راتب منك. دلوقتي بعد 50 سنة من اختراعه بيتباع منه أكتر من مليار حبة في السنة الواحدة. مليار في السنة الواحدة، أنت متخيل؟ يعني موجود في لعب الأطفال، في الصواريخ، في الأجهزة الطبية. كل ده من مكون واحد اتصمم على السرير في المستشفى حرفيا. أنت لا قدر الله لو رحت المستشفى وقعدت على السرير بتمسك الموبايل تلعب فيه.